يا هذا الحبحب هب لنا شقع وهب لنا تعب هب لنا انفسنا قد ما قال لك نحن لنا شلم مؤري وش الحبحب ام الدنيا حر وناشفه وما المطر وقف عودنا الحين دعنا نسجيه يلا بنقاره هذه تحليه عشان قال لك اصلح حالي الف احلى اني ولا ابويا والله ما ادري من هنا ها ترى كيف عين لم تعب دحين كيف هيا ترى دحين كيف ما احنا اللي قال لك خلي شلم حلا لقينا هنا واحد تبنا بحالة ما ادى مزقم وخلاص تبنا بحالة اللي حسه هذا واحد ترنا شوف قفره ها يلقطه حنافسه عينها عين لم قفر بالله عين لهذا التعب وعين لهذا الشقع حتى بتحلي نسقيه نسقيه بمتحليه للأسف ولكن عجاله سارق محبحب لقطوها وعادوا حنافس صغار لا يعرفون شباب لا يعرفون مورد ولا يعرفون حبحب ولا شيء إلى القطن صغار هيا عادوا ما قد كبر هو اللي حصلنا منه دبعة دبعة حقه تعبنا وحقه مجهودنا ها سقيبه بتحلية عيل بتحلية عيل بقال روح حقه بتحلية بالله والله سقيبه بتحلية قالت تقول له المطر خلاص ليش يا المطر عنه والدنيا صيف وجحر وحرها عيله حتى صفر صفر وانت لكن لقي واحد هنا ما يخاف سبحانه وتعالى عيله بروح له كانوا مدري متى عياله شوف كل ما طلع دمع ينقزنه عيله قفره هيا خلنا عيله بقفع احلى اللي ولد بويا والله خلنا ادري خلنا خل عسى الدنيا خل عسى الله يا ابو كل اصبحوا يا عطناه يا ذي المصيبه دقدق الدنيا دقدقه عيله قفلتونا وهو واحد ولا اثنين هذا للشباب ما معهم الا هذه اللعبه كل ما رادوا نحفظ سددوه لا يعرفون لا مورد ولا يدرون من مورد كيف هيا بالله شوفنا هذا الشغل ها والله عطنا الدنيا يا عطناه عينوا بالله يا صغار شوف بالله يا صغار يا جماعه الخير عينوا بالله تعالوا هيا هذا في مورد هذا مورد جديد واللي هذا انا لله وانا اليه راجعون يا ذي المصيبه وذا المنقود يا ذي المصيبه وذا المنقود اني بنمدحن عبله وعبله اني بنمدح بها انا سفتها هيا مثل هذا يا جماعه الخير حد يتوردوا ها مثل هذه الحنافس هذا الصغير كيف ياكل اللي الشبك هذا ومثل هذا نحوها يا ليت عاد تقول له لا ها يا ليت عاد تقول له جانع تقول ها عيله بالله عادوا ما قد كبر ولا شيء وهنا نقزلنا صغارها عينها عينه عدوى شيء ينقزه شيء إنا لله وإنا له راجعون يا جماعة ترسل بعض الشيء وبعض السمات هذا الغلط بعينه كل دبعة صغار عادوا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأنا مبكر بخمسة ليلية كل ليلة خمسة ده كل ليلة دبة بخمسة كل ليلة خمسة دبة عينه وهذا عجى واحد كأنه مجموعة من الشباب هذا اللي تبسوا على مصدر وامشي على محمد مشى مكن ابوه هيا بالله هذا مورد حتى ما يشم تبو هذا الشبت عاد صغار لا جبل على مورد ولا شيء هذا ما هو فقعه لا حول ولا قوه الا بالله الله يعوضنا خير وبس ويصلحهم ويهديهم عادوا حنافس صغار قال لك ما الا اسكبه مويه تحليه قال لك ها كرنا ندبها والله دبتنها هي كذا السكيبه بتحليه قال لك عشان يطلع حالي عشان ما يطلع معلق بهذا سكر طلع واحد هبل محلله حسه والله واحد هبل محلله حسه خلاص هيا بالله شوف هذا الشغل وهذا التعب وهذا